دليل السفير السعودي ثامر السبهان قالب الدنيا على الحكومة العراقية صار يومين، الدنيا قالبها على الحكومة العراقية وعلى وزارة العدل. شلون تعدمون القحطاني وأنا ما أدري؟ شلون تعدمون القحطاني وتعطوني خبر ورا ما تعدموه؟ الدنيا قالبها، حتى بالملفات يفتش. القحطاني طبعا انحكم عليه بالاعدام من سنة 2009 وهسه 2016 نفذوا بحكم الاعدام، لان يعني كاتله كم صايغ ومفجر له 4 5 سيارات هيك بالاسواق وكذا، انعدم. مو بس هيك، مو بس القحطاني، اكو 6 أو 7 من زملاء القحطاني ايضا محكومين بالاعدام من سنة 2009. السفير السعودي ثامر السبهان يقول لهم دولة إذا ما أعيد محاكمتهم يا حكومة عراقية ترى أسوي ما أسوي، راح أجيب محامين وانتدب لهم محامين وتعاد محاكمتهم ومحاكمات أصولية، وذاك الوقت عود إذا لكم حق تطلعون لهم إعدام روحوا عدموهم. ما يصير، هاي ذول المحاكمات مال ذول السبعة لازم تنعاد. وصار له يومين الدنيا قالب ثامر السبهان. هاي الزلم وهاي الدول اللي تعتز بمواطنيها، وهاي الحلوق اللي تجيب حقوق. والله تستاهل تحية يا سيادة السفير ثامر السبهان.